قبل ما تقرر تشري تلفزيون، خليك معايا في هاد la vidéo باش تعرف كلشي على هاد les dernières versions اللي جبنا لكم في la marque سامسونج و LG. كيف كتشوفوا، وفرنا لكم les télévisions في الحجم الكبير اللي بادين من 65 pouces حتى ل 86 pouces. ففاش كنهضروا على تلفازه كبيره، كنبغيوها تكون جامعه لينا ما بين الاناره العاليه، الجودة ديال الصوت والصوره، وعلاش لا ما تكونش باحدث التقنيات المبتكره، وكذلك مع سنة كاملة ديال الضمان. فهاد الشيء هذا ما غادي تلقاوه الا عند محلكم British Equipment. فمن بين احسن الاختيارات اللي تقدر تلقى عندنا كاينه سامسونج QLED، اللي هي التلفزيون اللي جامعه لك ما بين ال design، la qualité d'image و l'intelligence، surtout انها عندها واحد design slim moderne اللي كيزيد في الاناقة ديال الديكور ديال الصالون ديالك. كاينه كذلك la version سامسونج Crystal Ultra HD اللي كتجيب la qualité d'écran 4K وب technologie PurColor اللي كتخليك تشوف les couleurs بواحد la clarté واعره. وما نساوش كذلك la marque LG اللي جبنا لكم فيها la version LG NanoCell. فهاد ال NanoCell هي واحد التكنولوجيا خاصة ب LG كتستعمل جزيئات النانو باش كتحيد الشوائب من الالوان، الشيء اللي كيخلي الصورة واقعية وبالوان زاهيه وواضحه. فجميع هاد les dernières technologies توفرين عندنا في les télévisions ديال القياس ديالهم من 65 كما قلت لكم حتى ل 85 pouces. فما عليا الا نقول لكم مرحبا بكم في محلكم British Equipment، المحلات ديالنا اللي كتواجد في سوكوما 1 حدا مدرسه الخالد، والمحل الثاني اللي كيتواجد في عين زوار وراء la maison هوندا.